لو حد قالك قبل كده أنت عندك مشكلة في الأدرينالين، خد لحظة وفكر. هل فعلا عندك هرمون زيادة، ولا في حاجة تانية جواك دايما حاسة إنها لازم تبقى مستعدة؟ مستعدة للرد، مستعدة للهجوم، مستعدة للنقد، مستعدة لموقف ممكن يحصل. ما يمكن أنت مش عصبي، ما يمكن جهازك العصبي مش لاقي أمان. خلونا نفهم الفرق قبل ما نحط على نفسنا تشخيص جاهز. الأدرينالين هرمون طبيعي جدا بيخرج من الغدة الكظرية في لحظة خطر، حادثة، صوت مفاجئ، موقف محتاج رد سريع. فالجسم بيدخل في وضعية اسمها fight or flight، يعني قتال أو هروب. القلب بيدق أسرع، التنفس بيعلى، العضلات بتشد، الوعي بيزيد. اللي بيحصل ده عمره ما كان مشكلة، دي آلية للبقاء. الإنسان القديم كان بيتعرض لخطر حقيقي، حيوان مفترس، معركة، مجاعة، والأدرينالين وقتها كان بيطلع ينقذه وبعدها يرجع الجسم طبيعي. الخطر وقتها كان لحظي، واضح، محدد. لكن الإنسان الحديث بيصحى على إشعارات، بينام على أخبار، بيتقارن طول الوقت، مستني دايما تقييم من الآخرين. يعني الخطر معنوي، بس للأسف الجهاز العصبي ما بيعرفش يفرق ما بين الاتنين، سواء الخطر حقيقي أو معنوي. المشكلة مش في الأدرينالين، المشكلة لما الجسم يحس بخطر وهو مش في خطر. الناس بقت عايشة دايما جسمها مستعد، مستني نقد، مستني مشكلة، مستني تهديد عاطفي، مستني فقدان. ليه؟ لأنها عاشت فترات طويلة تحت ضغط، توتر مزمن، بيئة ناقدة، علاقات مرهقة، وأحيانا من صدمات قديمة. فجهازك العصبي اتعود على إن الأمان مش مضمون، فبقى دايما صاحي. وهنا ندخل بقى في نقطة أعمق شوية. الإنسان بطبيعته بيبحث عن الأمان، مش بس أمان جسدي، كمان محتاج أمان معنوي. في التراث الديني في كلمة جميلة جدا اسمها السكينة. السكينة مش معناها إن مفيش مشاكل، السكينة معناها إن جوانا ثابت، معناها إن في إحساس عميق بالأمان حتى لو حوالينا اضطراب. ولما السكينة دي تغيب، جهازك العصبي بيبدأ يتوتر، وده مش بسبب إن في عيب كيميائي، لكن لأن الإحساس بالأمان مش موجود. دلوقتي يا صديقي المعركة ذهنية، مقارنات، طموحات لا تنتهي، ضغط اجتماعي، إثبات ذات، توقعات لا تنتهي. المعركة ما بتخلص ومش هتخلص. بس بدل ما سعادتك تفهم القصة دي وتحللها كويس، بتحكم على غيرك إن عنده زيادة في الأدرينالين. الكلمة شكلها علمي لكن وراها حكم. مفيش حاجة اسمها شخص عنده أدرينالين زيادة بشكل دايم. في حاجة اسمها جهاز عصبي حساس، في حاجة اسمها بيئة ضغطة، في حاجة اسمها أمان مفقود. ولما الجسم يا صديقي بيعيش في حالة استعداد مستمرة بالمنظر ده، هيعبر لك بطريقته. شد في الرقبة، ألم في الكتف، صداع مستمر، قولون عصبي، إرهاق، نوم متقطع. هنا الجسم مش بيبالغ، بس هو بيعبر لك بطريقته إنه تعب من حالة الطوارئ اللي انت حاطه فيها. يا صديقي الجسد حافظ اللي انت ناسيه. العلاج مش إننا نطفي الأدرينالين، ولا إننا نلوم نفسنا ولا نلوم حد. العلاج إننا نعيد تعريف الأمان من تاني، ونهدي جهازنا العصبي، ونهدي الجسم ونرجعه لوضعه الطبيعي. احنا دلوقتي عايشين في زمن الخطر فيه مش أسد بيجري وراك طول الوقت، لكن مقارنة مستمرة، تقييم مستمر، سرعة مستمرة. حتى السوشيال ميديا اللي المفروض تكون ترفيه بتحط جهازنا العصبي في حالة استعداد مستمر. وده اللي بيخلي ناس كتير حاسين ان هم مرهقين طول الوقت بدون وجود سبب عضوي. انا شخصيا كنت اتكلمت في فكرة قريبة من دي في فيديو قديم بعنوان ليه احنا اتعس جيل في التاريخ. شرحت فيه ازاي البيئة المحيطة بتأثر على شعورنا الداخلي بشكل انت لا تتخيله. انا شخصيا انصحك تشوفه بعد الفيديو ده. ويجي دلوقتي السؤال المهم، هل انت فعلا عندك مشكلة في الادرينالين، ولا عندك جهاز عصبي عاش طول حياته في بيئة ما تعرفش معنى الأمان؟ الأدرينالين يا صديقي مش شخصية، مش عيب، مش وصمة عار. الأدرينالين إنذار، والإنذار ده بيطلب منك فهم مش اتهام. ولو حبيت تفهم نفسك بشكل أعمق، اشترك في القناة لأننا لسه هنفكك مفاهيم كتير. جسمك مش عدوك، جسمك بيحاول يحميك.